مشاهدي الكرام، السلام عليكم ورحمة الله. كي دايرين؟ كلشي لاباس؟ كلشي بخير؟ كنتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. المهم كما العادة، قبل ما نبدا في الفيديو نصلي على حبيب، نقولوا بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين، عليه افضل الصلاة والسلام. المهم حنا جبنا دوره في المحل، كما كتشوفوا كاين الجديد هاد الايام، كما كتشوفوا الالوان ما شاء الله والانواع ديال الخيط والصوفه، الالوان رائعة وممتازة. المهم اللي كنتمناو يعجبكم الفيديو. بالنسبة للسيدات اللي كيطلبوا العنوان ديال المحل غنعطيه لكم في الاخير ديال الفيديو باذن الله تعالى. المهم تبعوا معنا الفيديو، خلاص ما فيش بزاف ديال الدقائق، يعني فيه غير شي 3 دقائق هكا. المهم تبعوا معنا الفيديو حتى الاخير اللي كنتمنى يعجبكم. المهم اللي بغيت نقول لكم بالنسبة للتوصيل راه كاين اي مدينة في المغرب، ولكن الرقم اللي غنعطيكم هو تواصلوا فيه باذن الله تعالى، غتوصلكم الامانة ديالكم حتى المنازل ديالكم. يعني خاصنا غير نخدموا الكروشي ونخدموا القطبان ونخدموا، يعني نخدموا الخيط، كل شيء يوصل حتى لعندكم باذن الله تعالى. المهم بالنسبة لرقم الهاتف ديال التواصل عندنا 06 62 36 57 16. نعاود الرقم 06 62 36 57 16. هذا هو الرقم ديال التواصل. يعني اما قلت لكم غادي توصل لكم الامانة ديالكم حتى المنازل ديالكم من اي مدينة في المغرب باذن الله تعالى. المهم خاصكم غير تخدموا هادشي ديال الخيط. المهم اشغال يدوية كلها كاينه ما شاء الله. تواصلوا في هذا الرقم وغادي تلقاو اي حاجة بغيتوها باذن الله تعالى. المهم اللي كنتمنوا يعجبكم الفيديو، ولا يعجبكم الفيديو ما تنساو البصمات ديالكم حتى يوصل لنا العدد كبير الفيديو الناس، يعني اللي يعرفوا شنو كاين، حيت بزاف الناس اللي في مدن بحال هكا صغيرة بصراحة كيبغيو بحال هادشي ديال الخياطة او الخدمة هكا ما كيلقاوهاش، محالش كاين هادشي في المغرب. المهم تواصلوا على الرقم اللي قلت لكم غادي تلقاو اي حاجة، وكما قلت لكم غير حطوا البصمات باش يوصل لنا الفيديو لاكبر عدد ديال الناس. المهم كما نتعاونوا مع الناس يجب الله اللي يتعاون معنا بصراحة الله. كما قلت ما تنساوش البصمات ديالكم، الله يجازيكم بخير. والمهم نتمنى يعجبكم هذا الفيديو، ولا عجبكم الفيديو ما تنساوش البصمات مرة اخرى، واللي شاف قناتي اول مرة يدخل يشارك فيها ويفعل الجرس باش يوصلكم الجديد، اي جديد حطيتو يعني يوصلكم باذن الله. المهم كما قلت لكم اللي شاف قناتي يشارك فيها ويفعل الجرس ليوصلكم اي جديد حطيت الرقم، راه قلت لكم الرقم في الفيديو، وحاطه الرقم عده مرات في الفيديوهات ديال التوصيل. مرة اخرى كنتمنى يعجبكم الفيديو، ولا عجبكم الفيديو ما تنساوش البصمات، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.